ياك جاف. دوروا جاك شوف عندي كيعجبك تلعب بحال هكا؟ نعم. علاش؟ نلعب مع صحابي. نلعب مع صحابي. ايوا ما كيكونش فيك المرض ملي كتكون تلعب؟ شوف باش كتحصلوا؟ انت راك ديرها بشويه نجيب. ماشي بحال ملي تكون تقرا، يعني عندك مشكله في القرايه. مين غادي نمشيو؟ تما؟ انما اطول هنايا. هذه هي الدار ديالكم؟ فين كتسكن؟ كتلعب دايما مع اصحابك هنايا؟ نعم. دايما؟ نعم. كيجيو عندك هنايا؟ نعم. تقوليش نعم، هضر شويه هضر. جينا باش ندابو معايا هنايا. بكره هنا ولا مراكش هنا؟ ناعس. نعم. ياك كيخدم بالليل؟ نعم. مزيان. يلا نشوفوا وحده. كتبغي تلعب هنا حدا داركم؟ لعبوا معاه نتوما، غادي نصوت معاه في الساعة. تو الحسام دير شي لقطة حسام، نشوفوا إلا كان شي لقطة بالكرة، نشوف شي لقطة تاع ماشي هكذاك، شي لقطة تكون زينة. لعب بالكرة هكذا ولا هكذاك مزيان. زين عطيه حسن الكرة نشوفو فؤاد إلا بغا يدير شي لقطة زينة. مزيان. السلام عليكم. روح نسولك روح. السلام عليكم. خوك دائما عيان هكذا بديك الاخر. منين جات هذيك الاخرى؟ والله ما نعرف. من فوقاش وهي فيه؟ كاع ملي كان صغير. واش من اللي زاد ولا حتى اللي زاد هو فيه، كاع ملي بقى يهضر وهي فيه ديك الماء. واش كانت قليله وراه تزاد ولا كانت كثيره وراه تنقص؟ راه تزيد. فين دارك انت زعما علاش فين المشكل اللي عندك؟ حنا في الدار واش كيخاف منكم؟ لا. كتضربوش؟ واش نقول لك هذاك؟ واش كيضربوك الدراري في الدار؟ خوك كيضربوك كيزعف عليك ما كتخافش منهم؟ غير ملي يتعصب زعما يجلس كاع. فوقاش؟ كاع في ما يتعصب يبغي يجي. وانا تعصب زعما كيفاش؟ شكون اللي كيعصبك؟ غير بوحده يتعصب، غير بوحده. غير راسك؟ غير راسك. انتم ما كتسبوناش ولا شي حاجه؟ لا. كالي شارب مزيان، نعاس مزيان، قرايه مخير، ما كتخليوه يلعب الكره. كل شيء يدير روحه كاش. فاش تقرا انت؟ فاش نقرا انا؟ مزيان. انت ديك المشكل ما عندكش انت؟ لا. ما كانش شي واحد من خوتك؟ كان في خويا ومشى ولا فهم. فين راه خوك؟ يقرا في وجده وما بقاش فيه؟ لا. واش يعني هذه غير من كيكبر ما كتمشي له ولا بالنسبه للحسام؟ غير بالنسبه له هو اللي ما بغاش يمشي منه كاع ملي. خوك فوقاش مشات منه؟ واش حتى كبر ولا كان قداه ولا كيفاش؟ حتى كبر. شا ولا كاع قداش كاع؟ هذا بعد 22 عام. هكذاك يعني الحسام مثلا ربما يولي 22 عام باش تمشي عليه بحال والو. هكذا بحال هكذا. ما ديتوه للطبيب ولا
والله ما نعرف ما داوش. ما داوش الطبيب ديال الحومه هنايا ولا داوش عامر طبيب. واش قال لك مالك؟ قال انا ما عندهاش داك العرق هنايا. فين كاين داك اللي تحت اللسان. إيه. انت فين كتكون حسام؟ واش العرق تحت اللسان ولا في الاخر؟ ولا واش تما ولا في تحت اللسان؟ هنايا وهنايا. فين بالضبط وين؟ هنايا تحت لسانه وهنايا التقليد. ياك مزيان. واخا حنا غادي نديروا عليه واحد البرنامج ياك غادي ندير نشوف واحد الطباء ولا اخر ونتمناو يكون خير ان شاء الله. بس شي واش دارك انت في خوك؟ واش تقول له زعما باش تنصحه؟ اي والله باش يفرى مثلا الله يشافيه صافي غير الله يشافيه من فوق وصافي. الله يشافيه. يعني واش تنصحه واش يدير مثلا باش يقدر يتغلب على الاخر ديالو؟ ايوا غير ما يتعصب في ذا اليوم في ذاك ما يتعصبش. واحد يتعصب هو عاد يزيد يمرض. هو عاد بحال ما يقدرش يبقى حتى يبغي يبكي كاع بديك الخر. مع الوالده والوالد واش مزيان ولا ماشي مزيان؟ لا مزيان مليح. يعني كيطيعهم ما كيديرش لا كاع حتى حاجه. واخا مزيان. شكرا انك تبغي يهضر مع باك. ملي جيت نتايا ما كاين مشكل. دونك هذه جيدو الناس في بيوتهم كان النساء يقومون بالعمليات سنين على دعاتي هذه جميع غير أن السجين الخيوط فيه من شاتي أن الرجال هم من كانوا يقومون به في العادة ولما يودفن من بدوات في غنزل القطني كي تبغى تذعب عليه يبقى يدير داك الشيء تقبض هذاك الحوايج يقبضوه ولكن شي مخاطر ما يقبضوش وشي مخاطر هكذا تذعب عليه ولا يكون كذا وكذا يقبضوه يكون مليح. وانتم مثلا في الدار ما كتزعفوا عليه ما تضربوه لا كي جاوبه هكذا باتساع تقبضه. يعني في نظرك انت زعما منين جاي هذا الشيء؟ واش مرض فيه شي حاجه يعني شي عرق ولا شي حاجه ولا كيخاف ولا؟ لا هذا الشيء من عند الله. من عند الله. ملي كان صغير. ملي كان صغير يعني ملي زاد. كانت فيه هذا الاخر هذا. ما كانش فيه بزاف. ما كانش فيه بزاف. فوقاش كاع بالذات بزاف. ولا 4 سنين. 4 سنين فوق لا حتى ولا ما حتاش؟ لا حتى. واش ما ديت له هذا الطبيب ولا؟ تقبضوه تطلقوه خاطر قبضوه بزاف. هذا العام. هذا العام ما بقاش تطلقوه. روح حسن. ايوا والاخر في الدار مثلا هو عندك في الدار ما يخافش منك ولا من امه ولا من خوته ولا ما كتسبوناش نتوما شي مشكل هكذا شي ازعاج اللي كيكونوا نبغوا نزعفوا عليه كيجي يقول نقول له فين كنت هكذا يبدي يتقبض يعني غير تقولها له يبدي تقبضوا ولا ما بقاش تهضرش معاه ولا يضرب عادي. ياكل مزيان ديتها شي مره شي طبيب؟ لا ما عمرنا دينا امراض الحومه ولا ما عمرنا ودينا الطبيب مسكين. علاش؟ ما قلنا هذا الشيء تاع الله ياك وانت راك مخليه هكذا وبراسه وصافي واش غيدير؟ ما عندك ما دير. لا كان يقول لك واحد يسوى واحد الله ويحيد منه في 20 ولا 21 ويحيد منه هذا الشيء. ياك قال لي ولدك باللي عندك شي ولد حتى هو واحد اخر عنده نفس المشكله. لا هذاك خالد خالد كبير خاطر تقبضه وتقبضه حتى هو باقي تقبضه لحد الان. لحد الان تقبضه ولكن ماشي بحال حسن. لا ماشي بحال حسن كان يلصق
كيلصق فيها كيلصق فيها، واه. حقاش في المدرسه راه عندها نفس المشكل. واه المدرسه انا حتى ملي جا عندي هذا العام قال لي واحد الاخر بزاف كاع، لكن علاش انا بغيت واه شي واحد العام اللي زيرت عليه. ياك. زيرت عليه يعني بزاف. العام اللي فات ما كانش هكذا. لا كاش هكا. ومين يكون هكذا مع اصحابه كذا لا ما تقبضوش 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 غير في المدرسه ولا في الدار. ولا في الدار، ولا ملي تكون تبغي زعما تهضر معاه ولا هكذا تسعف ولا هكذا يتقبضوا. يعني ماشي هذا الشيء ماشي من الخوف زعما. لا ماشي بالخوف. ومناش في لا الله. لا شحال بقات تقبضها كنت تسخلها تقول لها جيب لي شي حاجه ولا تيطافتها. يعني هذا الشيء تاع الله. تاع الله. مزيان. ونتمناو الخير ان شاء الله. إن شاء الله. باش نصحى انت باش يبرا باش ولا زعما نصح نقول زعما الا بغيت انت باش يبرا ولدك واش باش نصحى واش نصحى واش هذاك الشيء تاع في نظرك مثلا واش تقول له يدير باش ربما انت النصيحه ديالك ولا تقدر تبريه وشنو تقول له مثلا؟ انا شحال خاطر كنقول له وديه راه بلاتي كي تقبضك ريد ريد واه كي تريد يقدر تسقد كيسقد ياك كي ملي كيسمع عندك كيسقد نقول ريد هكذا عاود يجي يهضر عاود يلصق عاود المهم يطلقها في السيف. هذا العام هذا العام زايد عليه بزاف. وانا كان قال لي بلي عندك شي عرق هنايا فين العرق اللي عنده هو قال لي عندك شي عرق هنايا. كيف عرق تحت اللسان؟ لا انا قال لي عنده عرق هنا في الجنب وكيشد له في العين. ياك وهادشي اللي قال لي لك ما قالهاش لا ما قالهاليش. فين حسام واش قلت لي ذاك النهار فين لا يطلع لي بحال ياك العام. هذا العام قبضتها بزاف هذا العام بزاف. وحتى داك الشيء اللي لاحظت هذيك علاش بغينا هذا نشوفوا. العام قبضتها بزاف. ايوا المهم شوف حنا غادي نحاولوا ما امكن ياك نتصل مع الناس ياك ونشوفوا الا بغاو يديوه تما الوجده يداويه ولا المهم غير الا ديناه غتسجل لي واحد الورقه باللي تسمح له يمشي ياك. وهذا البرنامج اللي انا دايره هنايا راك موافق عليه يعني ما كاين حتى مشكل. لا ما كاين حتى شي مشكل. غتقول لي مره اخرى راك تشرها بولدي ولا كذا. لا ما كاين حتى شي مشكل. راك عارف حنا غادي نقدموا لك الطلبه نتاع كليه الطب وربما غادي يجي واحد لي فرونسي غادي يشوفوه وربما يديوه معاهم مانيش عارف ربما يقدروا يديروا ينشروه ياك. ربما يعيطوا له ربما تعيط له شي جمعيه المهم ما كاين حتى مشكل بالنسبه لك انت. حتى شي مشكل. صافي حسام راك سمعت باك كاين حتى مشكل. واش تقول لباك يا حسام؟ واش ظهر لك باك انت؟ قال لي حق قال لي كل شيء اللي قاله فيه. لا يعني تباك واش ظهر لك فيه واش مزيان ماشي مزيان كيتفهم معاك مزيان ما تخافش منه راني حداك ما تخافش. مليح تعامل معايا مزيان في الدار. ايه شي الكتب شي كلش. ايه صافي. وامك كي دايره معك في الدار؟ مليح. ما تكذبش مليح. ما عمرها زعفت عليك ولا ضرباتك ولا ما كتخافش منها ياك. واش نزعفوا عليه فهمت ونسولوه راك عارف باش يكون واخا تبارك الله عليكم الله يعاونكم. الباقي واشرف ونور صافي. نوح واحد ونوح وصافي مع المجموعة فتح واحد هذول 5 7
أسامة ادخل. لعبت مزيان؟ هضر كتبغي الكرة؟ هضر لي علاش كتبغي الكرة؟ نشطنا هضر حياتنا نشطنا الرياضة نديرو حركات. ملي كتكون تلعب الكرة كتحس بشي مشكل في الهضرة ديالك؟ لا كتحس بشي حاجة؟ كتكون الهضرة ديالك عادية هضر؟ نعم نكون عادية نلعب مع صحابي. وعلاش زعما ملي كتكون تقرا كتجيك هكذا وملي كتكون الاخر واش كتخاف ولا كيفاش؟ مناش كتخاف؟ يعني هنايا ملي كتكون مع صحابك كتكون عندك الكرة عادية عادي ما كان حتى مشكل ياك؟ نعم. ايوا ملي كتكون تقرا كتجيك الاخر ديك الرمش ديال عينيك علاش كترمش؟ لا كاع هنايا فين واش بلاصه؟ هنايا تجيني وبغيت نتقرب من هنايا ياك شدك تما ودويت الاخر. تعرفي حسام؟ نعم أعرفه يدرس معي. ما رأيك فيه؟ لا أعرف تصرفاته. هل يعاني هذه المشكلة حسب رأيك حتى خارج القسم؟ أثناء الاستراحة مثلا أو؟ لا أعرف. هل تسخرين منه عند فترة القراءة؟ لا. لماذا؟ لأن الله هو من وهبه هذه المشكلة. كيف يمكنك أن تساعديه على تجاوز هذه المحنة؟ بعدم السخرية منه وعدم الضحك عنه. سيدي يلعب مع أصحابه. تعرفي حسام؟ نعم. شنو رأيك فيه؟ رأيي فيه أنه صديقي. تفضلي. Bonjour mon professeur. Bonjour. Je m'appelle Zaïd Zakaria. Je suis un enseignant du français, niveau 6e année, dans l'enseignement fondamental. Vous avez constaté quelque chose sur votre élève Hussam? Oui, j'ai bien constaté qu'il rencontre beaucoup de problèmes au niveau de la prononciation et au niveau de l'apprentissage. Comment vois-tu par exemple le remède pour ce problème? Pour les solutions de ces problèmes, il faut une éducation spéciale. Je vous remercie mon prof. De rien. De rien. Dans une classe de 44 élèves, j'ai demandé à Hussam de lire un texte de la lecture. Oui, Hussam? شايع في اللزومات في l'école au travail c'est le couleur c'est dans le cartable pour les fumeurs pour les fumeurs le flore l'été sur les moi j'avais
عندي دوغاتير عندي دوغان عندي جوردان جوردان عندي جاي ديموندي بابا لوبي بريندي حبة من في سويتر غصبيان de grâce bien. Voyons mon petit, ouvre ta bouche. Ouvre ta bouche. Ah! Encore plus. Ah! Encore. Ah! Plus fort. Ah! Encore plus. Ah! Encore plus. Ah! Mais docteur, laisse-moi faire. هل تعرف حسام؟ نعم أعرفه إنه يسكن قربي ما رأيك فيه؟ إنه صديقي هل يعاني من مشكلة خارج القسم؟ يعاني حتى خارج المدرسة. نعم. هل تسخر منه عند القراءة؟ لا، لأنه إذا ذلك خلق الله وهو صديقي. كيف تساعده على تجاوز هذه المحنة؟ أن يفحص نفسه وأن يجد دواء Dis-moi mon petit Hussam, de quoi tu souffres? Je ne peux pas prononcer les mots pendant la lecture. Le conteneur pour voir on doit d'abord. Je suis Mohamed Allah, enseignant d'arabe en 6e année primaire à l'école Moussa bin Nosser à Ibn Mtara. Dès la première séance de lecture de l'année scolaire 2017-2018, j'ai remarqué que l'élève Hussam Achouré, qui est né en 2005 et qui présente déjà un retard de scolarité, souffre d'une difficulté au niveau de la prononciation, ce qui lui demande un temps supplémentaire pour effectuer la lecture d'un texte ou lors d'une expression orale. En plus de ça, cela produit en lui d'autres souffrances, surtout au niveau psychique. Quand il est exposé aux moqueries de ses camarades, ce qui l'éloigne plus et plus de continuer ses études en parfait état. J'écris que cela est dû peut-être à la peur qu'il ressent en classe, soit de ses instituteurs ou de ses camarades. J'ai contacté son professeur de français qui m'a confirmé à son tour l'existence de ce problème. Mais en évitant toutes sortes d'aspects qui puissent produire en lui cette peur, soit bien sûr en classe ou dans la cour, en collaboration avec M. Zaid Zakaria, mon collègue, le problème demeure stable
ou dans certains cas, il augmente. Après, il m'est venu à l'esprit que l'enfant ressent la peur chez lui, soit de son père ou sa mère ou quelqu'un de ses frères. Mais en consultant la famille tout entière, j'ai pu conclure que cela est le résultat d'une maladie causée par une veine qui gêne le bon fonctionnement des cordes vocales. Bien sûr, j'ai pris en compte les paroles du garçon qui a bien exprimé sa souffrance et qui m'a bien indiqué d'une façon très claire l'endroit touché dans son cou. De ce fait, j'ai vu qu'il est nécessaire de présenter ce programme dans le cadre d'une recherche sur les difficultés d'apprentissage chez l'élève de l'école primaire, essayant de l'aider et d'aider tous ceux qui souffrent des mêmes cas dans le milieu scolaire. Et c'est un appel, bien sûr, à tous ceux qui sont en contact avec l'élève et en particulier, et l'enfant en général, pour une intervention rapide afin d'aider Hussam et de mettre fin à ce phénomène gênant partout dans le monde. J'ai des difficultés de prononciation, mais comme camarade de classe, ça moque de moi. Sur les mots posent à aller d'ici et aller d'ici l'école. Je vous prie de m'aider. Moi aussi, je vous prie, comme vous, s'il vous plaît, ne vous moquez pas. Je vous prononcer correctement. Aidez-moi. Je m'appelle Soumia Getafe. Je suis née en 2005. Je suis une élève de 6e année primaire à l'école Bossab-Nonosal. Je trouve des problèmes prononcer les mots et les phrases pendant la lecture. Mes amis en classe rient quand je lis cela. Je toujours aimé quitter l'école. Voilà, ces personnages vont vous jouer l'histoire de Hussam et Soumia. Hussam, c'est le petit brun qui est assis là-bas et qui ne dit rien. Très bien, Zakaria. Je passe à Hussam. Dis-nous quelque chose sur les coutumes de la famille marocaine. Mais qu'est-ce que tu as? Pourquoi tu ne parles pas? Ah, tu le fais exprès, n'est-ce pas? Seulement parce que tu veux pas aller
à l'école. Tu m'as fait disputer avec la maîtresse. Où vais-je mettre mon visage maintenant? Où vais-je mettre mon visage maintenant? Où? Écoute mon fils. Écoute mon fils. Je vois que tu n'as rien de grave et tu dois retrouver ta classe de nuit. Mais seulement de la façon dont tu prononces les phrases.